السلام عليكم الخاوة، مرحبا بكم من جديد. معكم Ghost Game Experience. رجعنا لكم بعد مدة من الغياب. دينا شوية راحة في ال mois تاع août، septembre، octobre، ريحنا شوية. اليوم رجعنا لكم في فيديو جديد، Ghost Recon Breakpoint. نكملو شوية la série تاع ال jeu parce que كما على بالكم Game Experience c'est le partage، هي المشاركة تاع اي expérience تاع un jeu، que ce soit une bonne expérience ولا une mauvaise expérience. المهم نشاركوها معكم باش تكون عندكم فكرة. بعد ما مشيت شوية في le jeu على كل حال وما درتش les vidéos، مشيت ما درتش les missions principales، مشيت برك في le jeu à peu près باش découvrit les endroits. اليوم نرجعوا لكم في فيديو نوضحوا فيها à peu près علاه غبنا و est-ce que راح نكملوا ولا لا. اول حاجة كما قلت لكم خديت شوية وقت تاع الراحة من Game Experience في août، septembre، octobre. Voilà، هنا كاين، استنى نلوتي شوي، ما نلمو والو، ما كانش. هادي معمرة واسي. وعندنا voilà، نهزو شوية ولا les gants. هادي ما كانش وهادي ما كانش. C'est bon، غبنا شوية على الساحة على كل حال parce que حبست شوية les vidéos. استنى نشوف، غاشي كبير هنا، تاتشو نهبطو لهادو. الساعة حبسنا، قلت لكم حبست شوية les vidéos parce que هذه Game Experience راهي جزء من اليوميات تاعي على كل حال، بصح ماهيش من الاولويات لاني مانيش قاعد ندير في ال gaming ولا ماهوش المصدر الاساسي تاعي تاع الدخل ولا اي حاجة. مسمينها Game Experience باش نبارطاجيو معكم l'expérience تاع اي jeu، تجربه كما ديما نقولوا نعاود. على كل نكملوا في la mission تاعنا. Bon، كاين حاجة تحتي هنا، خاصنا نبعثو للدرون. We got company، stay sharp. ايوا مو جماعة، وين هي؟ واحد مش واحدة وهنا مو يبان وين راح. اها هادو c'est des civiliens. هذا نشوف تاع غاشي كبير، ممكن نروحو نديرو فيهم راينا. هاي شفت كيفاه؟ متخافش متخافش، on va checker بكل. يديرونجيوك les civils. شوف هذوك ما نحكيوش معاهم، كنا نروحو ساعة نسقدو هاد الزوج من بعد واش ندير انا؟ نعطي l'ordre باه واحد يشوتي هنا، سويتشي هنا لل silencieux. ايوا كي يقول لي c'est bon c'est bon، طيحناهم même de la même manière. واش نزيد ندير؟ نروح هنا ونستنى هذوك يوصلوا في زوج، مجبد بصح في زوج ولا واحد؟ واحد برك. Sweet shot, Ghost Lead. Sweet shot. Voilà, on va récupérer. نعاود نروح نهز l'intel اللي هنا، وعند هذا عنده une arme du troisième niveau، بالك trois barres فيها je pense. Gilet trois، mais normalement نهزو لي ليكون نروحو نصدمو direct فيهم. حنا نجربو نديرو هاد la mission في الساكوتي. Locate vehicle، non. من بعد نجيبها. Collecter، هذا ما عنده والو، les munitions ما كانش. صحة صحيت. Bon نكمل le sujet اللي بديتو قبيل، انه حبسنا شوية في game experience parce que كان لازم عليا ندي شوية راحة، هذه اول حاجة. وثاني حاجة انه le disque dur تاع اللي m'installer فيه les jeux حبس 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 حبس، بدا يديكوني ساعة ساعة، يبدا يراطي les ايه فيهم les drones، بدا يراطي les vidéos، des fois les vidéos تلقاهم كوبين. Bon نبداو بهذا الاول، هذا اللي يفضحنا. Moving to the targets. Got that sniper. Deuxième sniper. Attends بالك كاين plus. هاي طيحت شوف. Shitheads are done. هذا مرقنو. Donc ما شفتوش من الداخل، ما شفتهمش. Possible hostile. There might be some intel here. بالك اسكتي برك علينا. I got a creeping feeling we're not alone. مرقو بينا اصحاب الشوت على بالك. All right. Stay alert. They could be anywhere right now. I need that's hostiles. We are under attack. ما شافوناش، ما شافوناش. Calling reinforcement الرخيص، شكون هو هذا؟ Copy, boss. Moving there. مزربة. On your go, Ghost. جيبو جيبو في الارض. Hostiles راحت. eliminated. Call aborted. تسمى appel. جايين جهتنا. هادو بس قدام. Bon عندك زوج، حنا وين رانا؟ انا هنا. نهبطو لهم من. I'm moving in on. Shit, yeah. شافونا بعدا. اوه الحالة. معليش معليش. Enemy hit. لازم نروحو نديزاكتيفيو. يمشي. Lift one of them up. Blasted him. Set here, boss. Got one. راه جابو في الأرض. نكسلهم وحدهم. Nice, Ghost Lead. قال له nice، ما درنا والو. Take 'em out او لداخله. نمشيو نطفيو لهم الساعة، ما يقدرش يطفيه l'électricité. Non. All right, I'm moving in. C'est pas possible. Bon باه ندخلو على بالك لازم نهزو انا قلت داخل السيد كانوا والو هنا. هيا on va quitter. هاي بقى واحد. Maneuvering in position. All set. Yeah, we're good now. Area secured. Area secured. نحاولو نهزو كاش ما نلقاو هنا. Bon هاي la porte de sortie. No, no, no. كما كنت نقول لكم بلي le disque dur هو Greetings. اللي حبس لي. I hope you can tell me something about this. That's it, as far as I can recall. Thanks for having my back. Thank you. C'est pour cela حبست شويه les vidéos, même sur la page تاع Game Experience ما بيبليتش parce que ديت شويه وقت تاع الراحه كما قلت لكم ونعاودها. و Game Experience, c'est quelque chose اللي من اليوميات تاعي، بصح مش من الامور المهمه. كل واحد عنده حياته الخاصه ولازم يعرف يرتب الاولويات. هذه اساس العيش الصحيح. باش تعرفوا، باش كل واحد يعرف يعيش لازم يرتب اهم والمهم. Bon, le disque dur déconnecté بالك comme par hasard. ال drone هذا ما ها par hasard ما ديتيكتانا ما والو. لازم يكونوا les erreurs. لا غلط، جبنا فيها سلاح. Bon, جبنا générateur هنا، انا ما شفتوش. Normalement سابوطيو هذا وندخلو له. ما كاين لا alarme لا عمر بالزوج. معليش، ما صلحتلناش المره هادي، une autre fois ان شاء الله. مازلنا نكملو في فيفا 19, je dis bien 19. فيفا 20 نبقاو شي deux ولا trois vidéos نكملوها. فيفا 19 مازال نكملو la série parce que نديرو manager, entraîneur manager. The Division 2 ثاني كيف كيف، مازال ماشي حاجه. De toute façon قلت لكم ماشي حاجه كبيره ونكمل les séries باه parce que c'est Game Experience, c'est juste une expérience تاع les jeux vidéo, c'est pas autre chose. باش نبارطاجي معاكم هاد l'expérience ولا هادي التجربه ولا take intel ثاني les recherches, take intel ولا واش كاتبين. واش بقى؟ بقات هذيك la portière، بقى عندنا un dossier الفوق نهزه. Oh my God. Voilà. هايلين هايلين هادو اللي معاك، هايلين داخلين خارجين gauche droite كدا منو. Leave me alone. Est-ce que c'est بقى والو غير la portière هذيك اللي راح نشوفو واش كاش ما كاين. C'est pas sûr. Come on, get out of my hair. لا لا والو، كنا لداخل ما فيهم والو. C'est bon. هي وين هي الباب هادي؟ ولا أنا دخلنا عليها déjà؟ دخلنا عليها، دخلنا عليها. كاين هنا ثاني un truc, deux étoiles ولا une étoile ولا plutôt rond. صباط. ما كان truc ما هزيناش كبير، تولهتلوش انا. الصوارد اخويا. Voilà, اليوم رجعنا لكم في une ولا deux vidéos تاع le jeu. Je vais partager plus tard d'autres vidéos كي يكون عندي الوقت، parce que قلت لكم انا قاعد نجيري في الوقت تاعي، نحاول نجيريها على افضل حال. En attendant نديرو autre chose الا درنا داير. غادي نروحو هنا، نروحو avec un véhicule الا درنا. في la page تاع Game Experience بلوغر و تويتر ديما نبارطاجي les nouveaux jeux اللي خرجوا ولا les nouvelles mises à jour اللي حطوهم. يا ربي وش هو ثاني هادو هما. بعد ما حبست bon, j'étais obligé نبدل le disque dur لي، نبدل disque dur parce que حبس. عاودت تيليشارجيت Breakpoint، عاودنا تيليشارجينا Division، فيفا، presque tous les jeux. These guys are dead! Ah non, de l'autre côté. نرجع نهبط direct. نروحو direct، منمشيوش على الطريق. شي واحد هنا دوك ندهنوه. وين هو؟ But I keep coming. شنو نخلص نوصل. هادي هي. بس كاش information ما عندوش. Interrogate ما كانش راسي، مازالت كيما بكري. We got a chopper over. Talk to me. I swear, man, I told you all of it. Oui, on change de véhicule, oui. Drive. نوصل البلاصة هذيك pour découvrir. C'était juste une vidéo باش نقولكم بلي انا راح نرجع ندير les vidéos، mais ما تكونش بالحجم اللي كنت ندير به في الاول. غنكمل فيفا 19 parce que vraiment حبيت نكملها، حبيت نبارطاجي معاكم ثاني le truc تاع manager. بربي ان شاء الله. وش هو ثاني؟ Ghosts killed a friend. I'm killing on sight. Got a hostile. كاين حتى مشكل اخويا. Yeah, all good on my side. طب. Shit! Ready, we got. Hostiles are aware of our presence. كاين لا ما كاين لا والو في presence لا والو. حيدا من هنا ولا كنت نروح نسير قدام. Got a hostile position there. That's the stuff. I have eyes on a support unit. شو هذا؟ Véhicule ولا واش؟ راه ربي يسهل عليه. راه حنا نهبطو نديكوفريو هذاك l'endroit. ممكن واحد مديناش الاخر تاعو ولا واش؟ ما عندناش les charges. Voici, on est plein. نهبطو la zone هادي ديكوفريو واش عندنا. Voilà, صحيت. نشوف on va aller se reposer un peu. وين نروحو؟ أقرب واحد هو هنا bivouac باش نروحو نريحو. C'est les outposts un peu. On va le déployer باش تشوفوا à peu près واش فيه. شتا هو لابس demi-manches، enfin شتا في الثلج. صحيت. Donc عندنا كراج باش تفيريفيو les véhicules disponibles. عندنا un hélico، deux véhicules و une moto. Généralement انا ممشيش بزاف les véhicules parce que كيديرو الحس. Craft تخدم les bombes كيما les seringues، ما عندنا وحده تخص نروحو بهادوك les plantes لي لمينا، plantes médicinales normal بيهم تكريي les seringues، les bombes كدا وكدا. Enfin هادو ماشي les plantes bien sûr، autre chose. وهذا ما عندناش، sais pas c'est quoi ça. Insufficient resources، nutritive combat ration. معليش ماناش نستعملو فيهم كامل هادو. Généralement c'est les grenades و les seringues. Tactique هنا تبدل les skills اللي عندك. رانا في skill في assaut le cinquième niveau، هنايا le deuxième، premier parce que مازال ما جربتهمش. انا قلت لكم ساعة ساعة برك ندير une partie ou deux باش نحل برك في la map، مازال ما درتش les missions principales. هادي في tactique préparation تقدر اسمو تاكل تشرب اي حاجة. نشربو شوية تدير لك à peu près 80% في الساعة، donc 60 minutes عندك 80% d'énergie régénérée ولا la fatigue ولا résistance. وتخيرو كيفاش تكيتي. Enfin هادو les coéquipiers تاعك تقدر تموديفيهم. شفنا à peu près كلش. كي تقولو quitter يقولك على قداه خليناها لا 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 9 ولا قداه تاع الليل. هادي غدوه ندير غدوه يزيدلك plus un في ال repos je pense، ولا مانيش غلطان. Voilà donc كانت هادي la vidéo تاع اليوم، نهبطو نسقمو هادو من بعد. كانت هادي la vidéo تاع اليوم، نزيدو نديرو prochainement ان شاء الله هنا فيديو على هادو les trucs، ونترمينيو la série تاع Breakpoint parce que ماناش راح نتوسعو فيها. La map vraiment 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 très grande، la map كبيرة بزاف بزاف بزاف، كثر على واش كنت نتوقع. فيها les missions و les side missions فيها بزاف. هو هابط ودا هذيك راه. وين الجماعة هادو؟ C'est des wolves ولا؟ Ouais. زعما يزربو، كاين يزربو ولا والو. كاين ثاني جماعة من تحت. بصح مش لاقيين راحهم، نمشيو برك. Nice one, killer. خرج راسو نسوطيوه. Donc voilà، كان معكم Ghost من Game Experience. هذه هي la vidéo تاع اليوم. Prochainement نزيدو ندير لكم une autre vidéo. نتلاقاو في ساعة الخير. واش عندنا d'autres jeux نكملوهم ان شاء الله. بس نشوف قبل ما نكملو نستكيو الحية هنا. Yeah, the beaches and stuff are cool, but there's no horses. Shit, even Afghanistan had horses. Careful you're not seen. Should have thought of that Copy, before boss. you signed Moving up. there. Good to go. The shrink said the job was bad for my mental health, so I fired her. Now I got no one to talk to about the thoughts in my head. Night night. Watch out! Down. We're on. Civvies around. هذا No عبارة one engage شوفوا them. Let's get it on. بعثوا هذيك la zone هادي باش donc ما كان حتى واحد apparemment اللي جا يريبوندي l'appel تاعهم. Les drones جايين. One shot, one kill. تمسخرشة، درنا فيهم ضربة. The Azrael is clear. We should be out of range of its sensors. درنا فيهم ضربة. لا علينا، نتلاقاو بربي ان شاء الله في nouvelle vidéo. Le jeu pas mal، يعني je conseille اي واحد يقدر il se procure pour une longue durée. هادي تلعب بها à peu près واحد 9 حتى العام sans arrêt. خليكم على خير، السلام عليكم خوتي.